السلام عليكم. اليوم غنديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان دو فان موديول نيميرو 1 ديال اناليز سيركوي كورون كونتيني. تعطلت عليكم واحد شويه باسكو الظروف وداكشي. الوغ ليكزارسيس الاول كان عندنا تيوريم دو كيرشوف. ليكزارسيس الثاني كانوا فيه كيلكو زيرور صححناهم: ار 10 اوم، ار 1 40 اوم، و ار 2 20 اوم. ار 2 ماشي ار 1 حيت كانت مكتوبه ار 1. هادو كيلكو زيرور اللي كانوا باش يعطيوني دي ريزولطا صحاح. غنصحوهم و ميم طون نديرو لا كوريكسيون ديال هاد ليكزامان دو فان موديول. بالنسبه ليكزارسيس 1، بروميير كيسيون سي لا كالكول دو لا ريزيستانس ايكيفالونت. نبداو الكوريكسيون. ار ايكيفالونت تساوي نورمالمون ار 4 و ار 5 اون سيري. اللي جمعناهم لي اون باراليل افيك ار 3 en parallèle avec R2 وكلشي il est en série avec R1. l'application numérique, bien sûr chaque fois تعاودوا l'application numérique باش تأكدوا من الريزولتا. جات 208.67 ohm. Deuxième question: calculer l'intensité de courant I fournie par la source. I هي le courant I1 déjà اللي دايز في résistance R1، هي E على R équivalente. تعطيني هي 208.67 ولا يعني 50 مقسومة على 208.67 تعطيني هي 0.24 أمبير. بيان سور إلي ماجوري لأن 0.23 و 9 اوتوماتيكمون 24. بالنسبة لكيسيون 3، لا طونسيون أو بون دو ريزيستانس R3. on a modifié le montage. نحطو R1 ونحطو R équivalente واحد ديال لا سوم دي ريزيستانس اللي كاينين ديال R3 و 4 و 3 و 2 و 5. l'équivalent واحد هي R3 و 4 en série en parallèle مع R3 en parallèle مع R2. تعطيني هذه هي 8.67 اوم. غنخدم بها بديفيزور دو طونسيون. لا طونسيون ER3 هو نفسه لا طونسيون ER2 حيت en parallèle. هي R équivalent واحد فوا E على لا سوم دو ريزيستانس R équivalent واحد زائد R1. غتعطيني لا طونسيون. ابليكاسيون نيميريك 2.077 volts. Après, on a le calcul de la tension E3. هنايا نصايبو une partie من المونتاج اللي فيها la tension E3 وفيها ريزيستانس R5 وفيها ريزيستانس R4. ونخدمو بديفيزور دو طونسيون باش نلقاو la tension E4 و E5. E4 ولا ER4 نسميوه حيت لي زيكزارسيس كاتبين U4 نسميوه U4. U4 تساوي R4 فوا U3 مقسومة على لا سوم ديال R4 بلس R3 R5 بلس R4. l'application numérique هي 0.29 فولت. ميم شوز بالنسبة لا طونسيون U5 هو تا هو ريزيستانس R5 فوا U3 على لا سوم R5 بلس R4. تا هو عطيني لابليكاسيون نيميريك. كتخرج لينا 1.78 فولت. قالنا la question numéro 6: calculer le courant qui circule dans chaque branche. I4 هي I5 حيت اون سيري. كتاخد لوا دوم ديال R4 ولا R5. U4 على R4 ولا بيان U5 على R5 بحال غتلقى 0.029 أمبير. بالنسبة للكورون E3 هو لا طونسيون E3 على R3. هادو سي لوا دوم 0.207 أمبير. ميم شوز بالنسبة ل I2 I4 هي U4 على R4 ولا U2 هي U2 على R2. l'application numérique ديالها 0.002 أمبير. و لو كورون I1 راه ديجا حسبناه، ديجا شفناه في ليكزامبل، يعني في لو كورون برينسيبال ديجا حسبناه في لا كيسيون 2 اللي هو 0.24 أمبير. اللي هو لو كورون برينسيبال 0.24 أمبير.
Dans la question 7, la puissance, les puissances. Alors, كما تنعرفوا la puissance P تساوي إما U fois I، إما تساوي R في I au carré، إما تساوي U carré على R. دونك خدم باش ما بغيتي، ديجا حسبتي لي طونسيون، ديجا حسب عندك لي كورون، دونك غتحسب باش ما بغيتي. Alors P1 تساوي R1 في I1 au carré. دونك l'application numérique تعطيك 11.52 واط. لا بويسونس الثانية P2 هي R2 fois I2 au carré. دونك بيان سور هاد البويسونس تحسبها بالطريقة اللي بغيتي، المهم هو تحافظ على نفس لي زيليمون اللي خدام بهم. دونك P2 هي R2 في I2 au carré، ولا تتساوي I2 au carré على R2. مدير شي ريزيستونس وفي شي كورون ماشي هو هذاك. دونك P3 هي R3 I3 au carré. دونك 0.008 واط. P4 هي دونك هنا جو بونس غلطنا في لابليكاسيون نيميريك. الوغ غنصحو بعدا لي زابليكاسيون توجور كي تيكونوا دي زيرور في لابليكاسيون نيميريك. بيان سور لي فورمول راه صحاح، مي لابليكاسيون نيميريك تيكون ايرور في الكالكول. دونك نصحو اون بارتي ديال الكالكول. دونك هادي ما خرجاش هاد لا فالور. دونك P2 خرجات شي 0.004 واط، و P3 هي 0.428 واط. ونرجعو نكملو P4 هي R4 fois I4 au carré تتساوي دونك لابليكاسيون نيميريك ديالها 0.0084 واط. وبقات لنا لا ديرنيير بويسونس P5 هي R5 fois I5 au carré تتساوي. دونك بيان سور تنحسبو داكشي سور بلاص، يعني ما تنكونش بريباري داكشي قبل. دونك 0.05 واط. Alors, la dernière question, calcule la puissance totale dissipée par toutes les résistances ou puissance fournie par la source. Donc, puissance fournie par la source, il y a E fois I1, يعني E total في E total. Donc, 50 fois 0.24 تعطيني هي 12 واط. La puissance dissipée par toutes les résistances هو la somme des tensions ou la des puissances اللي حسبنا. Donc, P1 زائد P2 زائد P3 زائد P4 زائد P5 غتلقى تقريبا 12 واط. بيان سور حرت فاصلة 0.000 دوك الارقام اللي تيبقاو شايطين، تقد تلقى 12 فاصلة شي حاجه، مي هو خصك تلقى 12 قد. ندوزو ليكزارسيس 2 هو ليكزارسيس لو بلوز امبورطون. دونك بيان سور صححنا لي زيرور ديال لي زابليكاسيون نيميريك. يعني R1 درنا فيها 10 اوم، و R 10 اوم، R1 درنا فيها 40 اوم، و R2 درنا فيها 20 اوم. دونك حتى هنا بيان سور عاودنا غلطنا عاوتاني. دونك R1 هي اللي 40، و R2 20، و R هي اللي فيها 10. الوغ نعاودو نكملو. دونك نخدمو على لي فالور اللي مكتوبين الفوق، ماشي اللي كتبنا في المونتاج. الوغ تيفنا، دونك في تيفنا غنديرو اونتر A et B هي لا ريزيستونس R. دونك R تيفنا، دونك خصنا تقول لينا، تنقول نحيدو لا شارج، كور سيركويتي لي جينيراتور دو طونسيون، اوفغيغ لي جينيراتور دو كورون. دونك جينيراتور دو طونسيون غندير ليه كور سيركوي، جينيراتور دو كورون غنخليه مفتوح. لو غتعطيني لا ريزيستونس ايكيفالونت اونتر A et B هي نفس لا ريزيستونس R2. دونك R2 عطيناها هي 20 اوم. الوغ غتولي عندنا R تيفنا هي R2 هي 20 اوم. فهم هادي هي R تيفنا. دونك ندوزو ل O تيفنا. دونك O تيفنا غنحسبو جوج مرات O تيفنا، لان عندنا دو جينيراتور طونسيون جينيراتور دو كورون. يعني غنحسبو بحال غنخدمو تقريبا تيوغيم دو سوبربوزيسيون باش نلقاو دو طونسيون O تيفنا واحد و O تيفنا جوج. الوغ O تيفنا واحد
on va ouvrir le générateur de courant. On va le générateur de tension E. Donc, générateur de tension يبقى عندنا générateur de courant يبقى مفتوح ونحسب la tension entre A et B اللي غنسميه OTVنا واحد. Donc OTVنا واحد عطيني هو نفس la tension E puisque R1 ouvert ما عندهاش courant و R2 حتى هي circuit ouvert donc غيبقى ليا هي E هي 10 فولت. بالنسبة ل OTVنا الثاني donc on va court-circuiter E ونخلي الجينيراتور دو كورون اللي عطيني واحد لو كورون. الوغ لا طونسيون OTVنا الثاني هو لا طونسيون اللي كاين في ريزيستونس ار جوج. الوغ بويسكو لو كورون اي ان هو اللي تيدور ديجا في ريزيستونس ار جوج الوغ OTVنا جوج هو ار جوج فوا اي ان لي كورون برينسيبال. الوغ 20 فوا جوج عطيني هي 40 فولت. Donc automatiquement OTVنا total هي la somme ديال لي دو طونسيون OTVنا واحد زائد OTVنا جوج دونك غتعطيني هي 40 زائد 10 هي 50 فولت. الوغ لقينا RTVنا و OTVنا دابا غنقلبو على لا طونسيون في. الوغ نرسمو الشيما ايكيفالون ديال TVنا فيها OTVنا وفيها RTVنا ونردو لا شارج ديالنا اللي كنا حيدنا في البداية اللي هي R. Alors la tension au bande de résistance R V تساوي diviseur de tension R fois ETVنا مقسومة على la somme des deux résistances RTVنا و R. donc غتعطيني le résultat كاملة هي 16.66 فولت. alors هذه هي l'application numérique اللي تنقلبو عليها هو la tension V اللي كاين au bande de résistance R. donc le plus important هو تبع لي ميثود مزيان. ليكزيرسيس لافونتاج ديالو هو غتخدم بزاف لي ميثود خصك تلقى لو ميم ريزولطا. الوغ ندوزو للتيوريم دو نورتون بيان سور غنخليو الريزولطا حدانا باش نتاكدو. ار نورتون هي RTVنا بحال تلقاوها بنفس الطريقه دونك هي 20 اوم غيبقى ليا اي نورتون. دونك اي نورتون كيفاش نلقاها دونك تندير كور سيركوي بين في بلاصه لا شارج دونك نخلي لو مونتاج كيما كان فيه لي ريزيستونس R2 R1 و جينيراتور دو طونسيون جينيراتور دو كورون وندير كور سيركوي اونتر A et B ونحسب لو كورون ديال كور سيركوي اللي هو لو كورون اي نورتون. alors puisque il y a un court circuit toujours le courant il traverse le chemin le plus facile يعني كلهم غيدورو جيت le courant de Norton. alors le courant اي نورتون تساوي هو le courant I1 زائد le courant I2 يعني بجوجهم غيمشيو جيت كور سيركوي. le courant I1 ديجا عندنا و le courant I2 راه هي E على R2. donc l'application numérique donc 10 مقسوم على 20 يساوي 5 زائد 2 هي 2.5 امبير. alors دابا نرسمو الشيما ايكيفالون ديال نورتون. عندنا جينيراتور دو كورون اون باراليل افيك ريزيستونس ار نورتون وردو لا شارج اللي كانت عندنا اللي هي entre A et B اللي هي ريزيستونس R. alors غتولي عندي R اللي اون باراليل افيك R نورتون و جينيراتور دو كورون عندنا هو اي نورتون. alors la tension V اللي تنقلبو عليه نقدو نجمعو دو ريزيستونس R و RN اون باراليل نضربوهم في لو كورون اي نورتون نقدو نحسبو هاد لو كورون اللي داخل R بديفيزور دو كورون دونك وغنضربوه في R باش يعطيني لا طونسيون. alors R فوا I avec I هو ديفيزور دو كورون ديال RN فوا لو كورون I1 على RN plus R. دونك لابليكاسيون نيميريك كتعطيني هي 16.66 فولت. دونك فاصلة 6 بزاف دونك هذا هي لابليكاسيون نيميريك ديال هاد الريزولطا. سي لو ميم ريزولطا اللي خرجت لينا افيك تيوريم دو تيفنا. دونك هنا تنتاكدوا ان الطريقه اللي خدمتي بها غتلقى لو ميم ريزولطا. ندوزو لا ديرنيير ميثود اللي هي لا تيوريم دو سوبربوزيسيون. دونك سوبربوزيسيون ما نحيدو لا شارج لا والو نخليو لا شارج ديالنا في بلاصتها. مي هاد المره غنخدمو كل مره بواحد جينيراتور مره بجينيراتور دو طونسيون مره بجينيراتور دو كورون. دونك نبداو المره الاولى نخدمو بجينيراتور دو طونسيون ونخليو جينيراتور دو كورون اوفير دونك نخلي بلاصتها اوفير ونرد لا ريزيستونس لا شارج ديالنا غتبقى ديما في بلاصتها ونحسب لا طونسيون ديالي. alors la tension au bande de résistance R هو diviseur de tension غنسميها V prime هي R fois E على R plus R2. دونك بيان سور R1 ما كاين ما داخل فيها حتى شي كورون يعني محيده حيت السيركوي اوفير.
alors عطيني 3.33 فولت la tension V au bande de résistance R. Deuxième montage, ندير كل سيركوي الجينيراتور دو طونسيون وغنخدم غير سولمون بجينيراتور دو كورون وعدي لي ريزيستونس كاملين. لا طونسيون في ديال ريزيستونس ار هو ريزيستونس ار فوا لو كورون لي ديز في الريزيستونس ار، نسميه مثلا هو مثلا اي ان ولا اي، خليه سميتو اي، وهذا الكورون ديال ار 2 هو اي 2. الوغ في تساوي ار فوا اي، و اي تاهي غنخدموها بديفيزور دو كورون تتساوي هي ار جوج، دونك ار جوج فوا لو كورون برانسيبال اللي هو اي ان مقسومة على ار جوج زائد ار. دونك لابليكاسيون نيميريك تعطيني هي 13.33 فولت. دونك لا جمعنا لي دو طونسيون، دونك في بريم زائد في دو بريم، بيان سور غنسميو هذا تا هو في دو بريم، عطيني هي 3.33 زائد 13.33 عطيني هي 16.66 فولت. الوغ لقينا لو ميم ريزولتا افيك تيوريم دو سوبربوزيسيون. دونك هادشي علاش نديرو بحال هاد لي زيكزارسيس باش نشوفو بزاف لي تيوريم. ليكزيرسيس الاخر مدرناش ليه التصحيح، حيت سولمون دي كود كولور اللي تيكونو ديما ساهلين، تحفظ غير الطابلو وصافي.